الموضوع اللي قتل بحثا، تاب بلوك ولا BCA؟ الاتنين بيسكنوا الألم بعد الولادة القيصرية. التاب بلوك عبارة عن حقنة بتتاخد في جدار البطن بعد الولادة القيصرية، واللي بيديها لك دكتور التخدير. بتسكن الألم من 24 ساعة ل 36 ساعة. هو آمن ومفهوش مضاعفات، بس محتاج دكتور شاطر جدا. مخدر موضعي بيدي بلوك للعصب بحيث ما يبعتش إشارات للمخ بالألم اللي موجود، فبيسكن الألم الخارجي فقط، يعني أي حاجة جوه ملوش دعوة بيها. الحقنة طبعا مش هتحسي بيها لانك هتكوني لسه ما فوقتيش من البنج. اذا التاب بلوك بيسكن جدا بس الجرح اللي من بره بس، لكن جوه لا. BCA حجمين 150 مللي و300 مللي. دكتور التخدير برضو بيحط فيهم مجموعة مسكنات ومهدئات حسب حجمك ووزنك. عبارة عن كانيلا في الايد، بتاخدي الجهاز معاكي في البيت وبيسكن الألم من 2 ل3 ايام. بيسكن الألم اللي بيحصل في عضلات البطن، بيسكن الألم اللي بيخلي فيه انقباضات في الرحم، يعني بيسكن الألم كله، كل حاجة بيسكنها، ما بتحسيش بحاجة أصلا. عايزة أقولك في دكاترة بتدي الاتنين مع بعض، مع إنه لو أخدتي واحد منهم انت أصلا مش محتاجة التاني. من الآخر BCA بيسكن الألم كله، والتاب بلوك بيسكن الألم الخارجي فقط، وبتحتاجي جنبه مسكنات تانية. فبالنسبة لي الأفضل BCA.